هون الساعة القديمة، هاي قيادة الشرطة 7/3/2012. هدول لمحونا انه عم نصور الاصابات والشبيحة. الله اكبر الله اكبر. هاي شوفوا عينكم عم بصير مدينة حمص. هاي احد المجنزرات، هاي مدفعية. الله اكبر، يا الله ما لنا غيرك يا الله، يا الله ما لنا غيرك يا الله. لعنة الله عليك يا بشار على عصابته. هاي الساعة القديمة، هاي نص المدينة. هاي هلا نحن بنص المدينة متوهجين. هاي اللافتة، هاي الساعة، هاي البردقيم. بردقيم واقف بنص مدينة حمص، ما عم يخلوا حد ينزع محلاته على شغله. شلون ناكل شلون نشرب. هاي مدينة حمص المنكوبي. هذا الله أكبر الله أكبر. يا الله ما لنا غيرك يا الله، يا الله ما لنا غيرك يا الله. حمص السوق 7/3/2012. يا الله. هاي رسالة لأصحاب الضمير الحي، إذا لسه فيكم ضمير حي، للدول الإسلامية، الدول العربية، جميع الدول. نشكو أمرنا لله سبحانه وتعالى. حمص 7/3/2012.